السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة زين الدين أكاديمي. مرحبا بكم في جديد من دورة تعلم لغة سي بلس بلس اللغة العربية. كنا شفنا ديجا دي فيديو على لي طابلو، درنا انتروديكسيون لي طابلو او مقدمة على الطابلو الاري. شفنا كيفاش نقدروا نديروا دي طابلو ديال ان ديمونسيون، طابلو ديال بليزيور ديمونسيون. شفنا مجموعة ديال الاشياء على لي طابلو. بون في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا كيفاش نقدروا نجبدوا ولا نستخرجوا الماكس. يعني عندي واحد طابلو فيه دي زيليمون، فيه واحد المجموعة ديال العناصر، بغيت نجبد العدد الكبير ولا العدد الصغير، يعني لو ماكس ولا المين. دونك اول حاجه قبل ما ندخلو كنديرو يوزين std. دونك من بعد كندخلو لا فونكسيون برينسيبال او الداله الاساسيه. اهم حاجه كنديرو هي اننا غادي نديكلاريو لو تيب ديال لي زيليمون اللي غادي يكونوا في داك الطابلو. دونك انا ديكلاريتهم انت، دونك غندير ار وندير معقوفه وندير مثلا في 5 ديال لي زيليمون. داكوغ، ندير بوين فيرغول. هنا ديكلاريت راه عندي واحد الطابلو لي زيليمون ديالو ولا العدد ديال لي زيليمون ديالو 5، لو تيب ديالهم كلهم غيكونوا انت، يعني دو نومبر اونتي. هادي حاجه. دونك غادي نطلب من ليوتيليزاتور ولا من داك الفيزيتور ولا الزائر اللي غادي يزور ليا التيرمينال يدخل ليا هادوك لي زيليمون، يعني هو اللي غادي يدخلهم ليا. دونك باش ندير هاد القضيه كنستخدم البوكل فور. غندير بوكل فور، غنديكلاري واحد الفاريابل جديد اللي هو اي، وغادي نقول كيساوي صفر. دونك غندير بوين فيرغول. كنا ديما في بوكل فور كنديرو انيسياليزاسيون، من بعد كنديرو لا كونديسيون او الشرط، يعني خاص تكون اي صغار من 5، حيت قلنا عندي هنا 5 ديال لي زيليمون، دونك خاصها تكون اصغر قطعا من 5. من بعد غادي ندير بوين فيرغول وغادي ندير اي بلس بلس، يعني انكريمونطاسيون. غادي بقيت انكريمونطا من اي ايكال 0، اي ايكال 1، اي ايكال 2 حتى اي ايكال 4، يعني ما يفوتش هي 4. من بعد غادي نحل لاكولاد. دونك هنا باش نطلب من ليوتيليزاتور يدخل ليا لي زيليمون غادي نقولها لي. دونك غادي نخرج لي واحد السورسي اللي هما دوني ليليمون، وغادي نقول لي ان اليمون، يعني غنبريسيزي لي ليليمون. دونك غادي نقول ليه اي ولا نقول لي اي بلس 1. غنفهموا علاش قلت اي بلس 1 وما قلتش اي. دونك غنجي هنا وندير الاند لاين. داكوغ. من بعد غادي نقول لي دوك لي فاريابل اللي غادي يدخلهم لك ليوتيليزاتور راه هما لي زيليمون ديال لو طابل. دونك غندير سي ان وغادي نقول ليه ار، وندير معقوفه وغادي نقول ليه اي. دونك ندير بوين فيرغول اكزيكوتي البروغرام نتسنى. دونك هنا قال لي دوني ليليمون 1. كون قلت ليه ديريكت دوني ليليمون وجيت هنا قلت ليه اي، كان غيدير لي هنا دوني ليليمون 0. دونك انا ملي قلت ليه دوني ليليمون اي بلس 1 دوني ليليمون 1. دونك غادي نقول ليه مثلا 5 6 7 8 مثلا 9 1. دونك هو دخلت 5 ديال لي زيليمون سون بروبليم. دونك العمليه الجايه انني كيفاش نقدر نجبد لو مارك ديال هاد لي فاريابل ونجبد لي لو مين ديال. دونك باش ندير هاد القضيه هادي غادي نديكلاري واحد الفاريابل سميتو ماكس، يعني باش نجبد لو مارك ديال هداك الشيء. دونك غادي نديكلاري وغادي انيسياليزي وغادي نقول راه هو الار ونعطيه 0، يعني هو اول اليمون كيدخل ليا ليوتيليزاتور. غادي ندير هنا واحد بوكل فور انت اي تساوي 0، بوين فيرغول اي اصغر من 5، بوين فيرغول اي زائد. دونك غادي نحل لاكولاد ونقول ليه اف الماكس الا كانت الماكس صغر من ار اي فراه غادي تكون لو ماكس ديك الساعه ما تبقاش تساوي لينا ار 0، ولكن غتولي تساوي لينا ار اي. دير بوين فيرغول، نجي هنا وندير واحد السي اوت لو ماكس اي، ندير هنا ماكس. دونك اكزيكوتي البروغرام. هنا دوني ليليمون 1، دونك غندير ليه 9، ندير ليه مثلا 78 10 65، ندير ليه مثلا 1. دونك هنا دخلت 9 و 78 و 10 و 65 و 1.
جا قال لي لو ماكس اي 78. نحاول نشرحوا هذا الشيء اللي دابا هنا في البوكل الثانيه. قلت ليه باللي لو ماكس هو ليليمون 1 دونك هو 9، اولا هنا ديكلاريتو ليليمون 0 دونك هو 9. من بعد قلت ليه الا كان ليليمون 2 كبر من ليليمون 1 راه غادي يولي ليليمون 2 هو لو ماكس. داكشي اللي دار 78 كبر من 9 دونك اوتوماتيكمون راه 78 غيولي هو لو ماكس. من بعد كيجي يشوف 10 كبر من 78 لا كتبقى 78. كيشوف 65 كبر من 78 لا دونك غتبقى 78. واحد كبر من 78 لا اذا غتبقى 78 وعطاني لو ماكس هو 78. دونك هادشي مفهوم. نحاول ندير هادشي في لو مين. غادي نديكلاري واحد الفاريابل عاوتاني سميتو مين وغادي نقول كيساوي ار ليليمون 0 داكور. دونك غادي بوين فيرغول نجي ندير بوكل فور كيف درنا قبيله، ندير انت اي تساوي 0، ندير بوين فيرغول ندير اي انفيريور ا 5 وندير بوين فيرغول وندير اي بليس بليس. دونك هنا غادي نحل لاكولاد وغادي نمشي غادي نقول لي اف الا كانت ليا ار اي صغر من لو مين، يعني هنا في الاول عطيتو لو مين هو ليليمون 1 ولكن هنا الا دخلنا شي فاريابل صغر من داك لو مين اشنو غادي يوقع؟ غادي تقول ليه باللي راه المين كتساوي هذاك الفاريابل اللي صغير. دونك غادي نقول ليه ار اي ندير بوين فيرغول نجي هنا ندير سي اوت ونقول ليه لو مين اي ندير هنا مين ندير بوين فيرغول اكزيكوتي البروغرام. دونك عفوا نسيت هادي دونك اكزيكوتي البروغرام. عطاني هنا طلب مني ندخل ليليمون 1 غندير مثلا 87 ندير 65 ندير 79 ندير 100 وندير 54. دونك هنا لو مين اي 54 دونك لو مين هو 54. كيف درنا قبيله عطيتو ليليمون 1 هو لو مين وقلت لي الا لقيتي شي رقم صغر من داك لو مين اللي ديجا انا عطيتك غيولي هو لو مين. دونك هنا 65 صغر من 87 دونك اوتوماتيكمون كون ما كانش عندي 54 غيكون 65 هو لو مين. عندي 79 كبر دونك غتبقى 65. عندي 100 كبر دونك غتبقى 65. عندي 54 صغر من 65 دونك غتولي لو مين ديال هادشي كامل هو 54. بون نتمنى تكونوا استفدتوا من هاد لا فيديو. نشوفو الفيديو الجاي. الله يعاونكم.